سلام، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد من قناتكم It's Cookie. اليوم جيتكم بالجزء الثاني للنويزات. كنتو كامل عجبوكم الجزء الاول، وحبيت نشكركم من قبل على تعليقاتكم وعلى كلامكم الجميل. شكرا حبيباتي، وشكرا لكل من جا جديد للقناة تاعنا. إذن اليوم غادي نوريكم الجزء الثاني اللي هي مجموعة من النويزات، ألوان وأشكال مختلفة، نتمنى يعجبكم. إذا نبداو بالموديل الأول. هذا الموديل كما كنتم تشوفوه حبيباتي في la photo يجي exact كيفاش، ولا انا ما شريتش في هذه la couleur، انا شريت في الروج ما شريتش في ال noir. دوك نوريه لكم بال détail كامل كي داير. Bon، هذا يجي فينا، يجي كامل transparent، يجي طويل، vraiment طويل. شوالا في les côtés ينحزم، ما فيش كشغل ماشي مخيط، محلول كامل. هذا يجي الناس اللي عندهم les formes، عندهم الكرش، عندهم الدواره، اللي يبغي يدرق la taille. كاين بزاف ناس زعما يقولك نبغوا نشرو صوالح على حساب la taille تاعنا. Donc هذا من les modèles اللي ما يبينوش la taille تاعك، يعني كاين اللي يكونوا عادي يحشموا عاد منه، هي تقبل زعما كيما نقول كل واحد يتقبل نفسه كي داير. بصح هنايا هكا نبغو دائما ما نبينوش عيوب تاعنا، voilà. Donc هذا modèle vraiment روعه، هذا كنت شريته 100 mille، voilà، vraiment شباب. نروحو للموديل الزاوج. هذا كما تشوفوا في la photo جاي jupe مع tricot coupé تاعه وفيه الريش، voilà. جاي هذا style كيما هادوك الاخرين تاع les tenues تاع الرقص اللي راهم يلبسوهم، بصح هذا ماشي تاع رقص، هذا عادي، جاي شويه مبدل، ماشي كيما هادوك التقليديين، جاي حاجه شويه جديده. هذا موديل جديد، هذا العام خرج، بالك شفتوه في les pages وكاع. يجي لاستيك في الخصر، ويجي فيه تاني هذيك الحديده هكا، جاي كي الاخر شباب. والتريكو تاعه يجي coupé، يجي بال bretelles تما تاني. هذا فيه الاخر ينقفل، يعني كي تشوفو كيما هكا تعرفوا بلي يجي كامل taille، même لي صغار هكا كبير لي صغير كامل يجيهم، parce que تقدي تريقليه. ويجي في l'épaule تاعه فيه الريش كيما هكا في la photo exacte. في لبسته vraiment حاجه شابه بزاف. يعني هذا كنت خلصته je pense 200، 220 كيما هكا، voilà. هذا الموديل الثالث، هذا تاني هذا موديل تاع Barbie، vraiment cute، vraiment شباب، هو كيما la photo exacte. جاي مبازي كتوريا على ال poche تاعه تما، دوك نحلها معاكم. جاي معمر كامل بالوردات و دوك voilà كيما هكا. وشريته في ال noir باه نبدل شويه la couleur، باه نخرجو من هذاك الروتين تاع les couleurs les mêmes، ال rouge، ال rose، voilà. بغيت نبدل شويه، شريته في ال noir. هذا جاي كيما تاع les princesses، جاي الستر تاعه كامل éponge ومعمر بهادوك الوردات، هادو كامل مخيطين، يعني غسلي وعاودي وما تخافيش. ال tissu تاع ال qualité تاعه vraiment top de top. انا toujours نشري حاجه مريحه لللبس، ما نبغيش نشري حاجه كي تلبسيها تديرونجي ولا تاع 5 دقائق وتقيسيها. Donc شرو meilleure qualité même تشدلك. وهذا ثاني يلبس كاع les tailles، voilà، يجو standard ويلبس كاع les tailles. هذا كنت خلصته 230. شو qualité تاعه vraiment شابة، شريتهم من page انستغرام. انا قاع les sous-vêtements presque كامل شريتهم les pages انستغرام، ما شريتش من برا parce que ما نحسش روحي à l'aise كي نشوف هكا ب les photos. Même اللي تشري عند وحده، نشري عند وحده confiance، يعني سيتها خطره، سيتها زوج، qualité تاعها على بالي بلي كي غادي ندي عليها حاجه غادي تعجبني، زعما impossible ما غادي نصيب حاجه من غير اللي راه في la photo، voilà. هذا الموديل نوحت انا في les modèles شويه، شغل من كل موديل ديت واحد، voilà. هادو تاع الخيوط، هادو كنتو شفتوهم normalement الناس اللي يتبعوا هادو الصوالح. هذا الخيوط وك qualité تاعه vraiment شابه، بصح لبسته شويه شويه. انا غير باه نعرف كيفاش نلبسه تدي وقت parce que جاي يتخلطوا شويه الخيطان. Donc. بصح في لبستها زعما شباب. شوفوا كي يجي vraiment روعه. هادو ما يتلبسوش ايامات الولا كنصيحه البنات، حتى من بعد مي تتوالفي انت وراجلك وكاع تولي تلبسيهم. ايامات الاولى تلبسي شوية حاجة مستورة منا، تا من بعد تروح هذيك الحشمة بشوية بشوية تولي تقدي تلبسي كيما هاك. هذا شريته في ال orange، couleur différente parce que ما عنديش كامل orange، بغيت نبدل شوية. هذا كنت خلصته 270 و vraiment ما يتقطع ما يصرى له والو، ما تخافوش منه. voilà شوفوا كي داير كيما هكا كيما في la vérité، بالك انا ما بينتها لكمش غاية كيما راه في الواقع. شريت هادو مانيش عاقلة كامل كي يسموهم، des crosses ولا ديك، والله مانيش عاقلة، l'essentiel الاسم راه في فمي. هذا شريته جاي كيما السوتيان شوالا، جاي عريض، جاي الاخر تاعه هكا عريض، يجي مهود حتى للكرش، يوصل لك حتى يعني يغطي لك شوية من كرشك. voilà يجي مع ال bandeau تاعه كيما قلنا، ويجي décoré بهذوك الاخرين تاع الحديد، يعني يتبلع بالاخر تاع الحديد. هذا ما يلتبش دائما، mais حاجة تاع من داك لداك تلبسيه، جاي vraiment شباب، vraiment attirant، حاجة شابه بزاف. يعني نبدلو شوية، نخرجوا من هذاك الجو تاع نلبسو غير التقليدي. voilà هذا كنت خلصته 100,000. هذا ثاني شريته promotion من عند une page، la même page اللي نشري من عندها. voilà هادو زعما تصيبو واحد 150 160، لانه ماشي انا شريته promotion. هذا ثاني شريته من جماعة les promotions، هذه خلصناه 160. voilà جي هكا، هذا يجي 5 pièces، شريته في ال vert parce que بغيت ننوع شوية في les couleurs. هذا جاي vert وجاي فيه les fleurs بال jaune وال rouge، vraiment حاجة شابه وشابه بزاف. هادو نوعوا زعما ما تقعدوش غير les mêmes modèles، غير ال simple، خطره خطره خلي سيداتي بدلي شوية. والله زعما كاين هادو صوالح يندارو في الحلال تستبنيهم، ماشي تقعدي غير تحشمي. خاطر الرجال تاع دروك ماشي بغوا الحشمة، mais تبغي تحشمي في certains moments بصح ماشي في كلش. voilà هذيك اللي وريتها لكم تجي في الكرش، وهادو les cordons اللي يلصقوا بيه، تلصقي بهم ما بين هذه تاع الكرش وما بين تاع الكرع، يجوا فيهم هكا des cordons كيما هكا في la photo exacte. voilà بدلي شوية، نوعي شوية، والله هادو الصوالح ما فيهم حتى حشمه. إذا إلى هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك وتعليق شباب كيفكم، وإلى اللقاء، نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. bye bye. We're gonna keep it low key, keep it silent.